ها باش تقول راني نكذب، معليش راني نكذب. ها اسمع. ما كانش طوني هذاك، جيبوا لنا طوني طوني. اسمع اسمع اسمع، هذيك عيط له. معاه فيها تخرخيش، تقدر تقول لنا انت، قلنا انت رفيق. صح، عيطت له قلت له شوف، قال لي l'avocat ما جانيش رفيق، l'avocat اللي داروه له مونطانا هذاك ولا مع مهدي ولا مع بني شكون، قال لي ما جاني حتى واحد. هاوليك تقول تشوف الفيديو، قال لي ما جاني حتى واحد. قلت له معليش، قلت له واش نديروا حنايا دوك؟ نشوفوا لك واحد يهضر العربية والاسبانيوليه. قال لي لازم لي واحد يضمن فيا، قلت له انا هنا نضمن فيك، انا ما انت علاش قلت لهم ندي انا 1500 اورو رفيق؟ باش الناس يفهموا برك. قلت لهم ما قلت لهمش 1500 اورو، قلت لهم l'avocat minimum من باري اللي كان بعتو 3000 اورو، نعطيكم 1000 اورو وزيدوا انتوما من عندكم. اصبر رفيق، رفيق، نكونوا un débat عندك. هما واش قالوا؟ قال لك رفيق قال لهم 3000 اورو تاع l'avocat و 1500 اورو تاعي انا تاع déplacement، les charges تاعي ولا. لا لا خويا العزيز، انا ما قلت لهمش. انا كي قلت لهم انا يا هذيك في الفيديو راهي قلتها له، قلت له كي تلحق تخرج من مدريد انا نجي نديك. ما قلت له اعطيني دراهم، ما قلت له وشو، قلت لهم نعطيكم 1000 اورو وديروا له avocat. قلت لهم انا نعطيكم 1000 اورو وانتم زيدوا عليهم ديروا avocat انتم، انا ما ندنا والو، ما ندنا ما والو. هكذا واش هضرت انايا، ما قلت لهمش اعطوني 1500 اورو باش نطلع. هذيك قالها لهم مهدي، مهدي هو اللي قال لهم خرجوا les billets نروح نديروا شي حماس بالك يخرجوه. قال لهم انا ما عنديش دراهم باش نعاونوا. هكذا انا ما قلتلهمش اعطوني دراهم باش، انا قلت له يا خرجت يا رفيق خرجت فيك. شكون عنده intérêt ولا شغل un but شغل pour te piéger زعما ولا علاش زعما؟ باش يديروا les vues خويا، هذا ما كان. علاش la cagnotte، علاش la cagnotte تاع عماد ماشي قالوا رفيق سرقه، alors سرقوا 128000 اورو ولا جاو يحسبوني على 1600 اورو. انت من زكي راك راكد انت يا صاحبي. رفيق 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 رفيق. ياش. ما تطيحش ما تطيحش ولا رفيق. حبته هكا ما يا فوبيا يا فوبيا يا فوبيا يا فوبيا un petit toi، ربي يهنيك. واش اكثر منك؟ علاش حبته؟ فوبيا تسمع يا خو. ما يطيحش رفيق. يا فوبيا. يطيحوا normal. وين كاع يطيحوا؟ ما كاينش اللي يطيح، شكون يطيح؟ يا زكي. راك تربح له في الملاحة، راك تربح له في الملاحة. لا. يا زكي. نربح له زكي. الملاحة، فكرين نربح له. باش تعرف، شوف انايا personnellement مع صالح الأول. زعما ماكش تحلب رفيق والو. شوف انت من بعد نهضر معاك، ما نهضرش معاك دوكا، من بعد نهضر الكلمات نقولهم لك. لا واش درت لك؟ انت على بالك واش كاين، على بالك واش كاين، وهضرت معايا la dernière fois وقلت لك واش كاين. ما نكمل قلتليش، نهضر مع ما قلتليش. زكي وما لا، نهضر ما معاك قلتليش. انت. وقتاش هضرت ماشي معاك؟ مشكل ماشي مشكل ماشي مشكل، انا ما نحبش المنافقين خويا العزيز، انا ماشي منافق. واش نهضر كنت بالوجه. منافق معاك رفيق؟ فاش كنت منافق معاك؟ معليش خويا العزيز، قلت لك ومن بعد نهضر معاك، ما نهضرش معاك دوكا وما نهضر معاك. ومن بعد في ال live ولا في privé؟ ها. تهضر معاهم بعد في ال live ولا في privé؟ كيما يحب. كيما حبيت. كيما يحب. انا ما عنديش مشكل، انا ما عنديش مشكل خويا العزيز، انا كي نهضر نهضر بالوجه، و que ce soit في ال privé ولا بالسبو، c'est la même chose، ما نبدلش رايي انا كي نهضر هكذا. المهم زكي، باش تشوف بلي à la base انا قلت لك مع الاول، انا قلتها لك، يعني انا انسان صريح ما نمشي نيشان. قلت لهم ما نعاونوش، ما ندخلش روحي، قلت لهم مع الاول، قلت لهم ما ندخلش روحي. انا كي سمعت بيه قطع ال passeport على بالي بيه يتعاقب عليها في الجزائر، ما ندخلش روحي خويا العزيز. ما ندخلش روحي. قلت له كيفاش ماشي حق عليك وزكي تاوعنا ولد فاميلتنا وحبيبنا وماشي حق عليك وقف معاه هكذا. هيا صح، عيطوا لي صحابي، عيط لي بازوكا، عيط لي ابراهيم ديزل بيكس، عيطوا لي كاع، قالوا لي رفيق اخطيك، اجبد روحك، يديروا لك قالب، اجبد روحك. ما حبيتش نسمع، قلت والله غير كمل فيها، معليش كملت فيها. كي قلت لهم c'est bon حنا عاونوا، عيطت لزكي en direct ويسمعوا فيا نهضر معاه، شافوني بلي صح نبدا نعاونو، بدا يقول لك او يسرق او كذا او يكذب داروا اسمه. انا كي هضرت مع المراة في التليفون باساس يمات زكي، انايا sur le coup. عاود وعاود لنا. انا دقيقة، sur le coup انايا قلت عم كيفاش جابت ال numéro تاعي 062، وهذا ال numéro ماشي بزاف اللي عنده، ما كاينش ناس بزاف عندهم هذا ال numéro. انا كي شفت ال numéro تاع و numéro algérien، numéro algérien، شو كي شفت ال numéro قلت c'est pas normal. وشنو ماشي في الواتساب، appel normal خويا، تليفون. حيرتني كي قالت لي انا ام زكي وكذا، قلت لها نعم. قال الجزائر، l'indicatif تاع الجزائر، من الجزائر. إيه، 213 213. 213. المهم ما عليناش، قلت لها وين حاجه، ما كاش مشكل، رانا معاه ان شاء الله، بريدي الله نسيو كاش نديرو باش نخرجوا نديروا له.